أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم جعل لام क्लियर करें جعلناكم أمة وسطا لتكونوا गलत हो गया वसطا لتكونوا شهداء بسم الله الحمد لله चलो अब दोबारा पढ़ते शुहदाء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا अब कब है ना शहीदा मैं इकट्ठा पढ़ता हूँ आप सुने وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا आगे जी وما جعلنا القبلة التي अब इकट्ठा पढ़े وما جعلنا القبلة التي جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم गलत لنعلم फिर पढ़ो من يتبع من يتبع الرسول ممن ينقلب अब इकट्ठा ممن ينقلب على عقبيه وقف كان عقبيه وإن كانت
لكبيرة لكبيرة إلا إلا على الذين على الذين هدى الله هدى الله अब कब कहना है هدى الله هدى الله अब मैं इकट्ठा पढ़ता हूँ وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله आगे जी وما وما كان الله كان الله ليضيع ليضيع إيمانكم إيمانكم وما كان الله ليضيع إيمانكم وما كان الله ليضيع إيمانكم شاباش إن الله إن الله بالناس بالناس उन्ना पूरा करो ना بالناس لرؤوف رحيم لرؤوف فر لرؤوف رحيم अब वक़फ़ करना है रहीम رحيم إن الله بالناس لرؤوف رحيم إن الله بالناس لرا لرؤوف رحيم قد نرى قد نرى تقلب تقلب وجهك وجهك في السماء في السماء अब वक़फ़ करना है तो ई नहीं पढ़ना समा ऐसे قد نرى تقلب وجهك في السماء ऐसे فلنولينك فلنولينك ينك ينك فلنولينك ولي فلنولينا नहीं यन आगे या उंगली रखो ना فلنولينك فلنولينك शाबाश فلنولينك فلنولينك قبلة قبلة ترضاها ترضاها ترى بمدي بني ترضاها ترضاها فول وجهك فول وجهك شطر الشطر شطر شطر المسجد الحرام المسجد الحرام अब वक़फ़ करेंगे فول وجهك شطر المسجد الحرام मैं पीछे से पूरा पढ़ता हूँ
فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. أجدي وحيث سيدنا ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. अब वक़फ़ करेंगे शतरह وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أنه الحق من ربهم وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ما ميم بلي وما الله بغافل عما يعملون وما الله